بونسوار بونسوار، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. وحشتوني خالص خالص. اتمنى ان انتوا تكونوا شفتوا الفيديوهات اللي فاتت وركزتوا فيها كويس علشان نبتدي ان شاء الله مع بعض يونيتي جديده. الوحده الجديده بتاعتنا اسمها ما شامبر اكوشي. دي ما شامبر اكوشي. يعني ايه ما شامبر اكوشي؟ ما شامبر اكوشي يعني اوضه نومي. تمام كده؟ كلمه شامبر معناها حجره او اوضه، وكوشي معناها ينام او ايه، يدخل ينام. يعني ما شامبر اكوشي اوضه نومي. عندنا هنا كونفرساسيون، محادثه ما بين الام وبنتها. بنتها الام اسمها لامير اللي هي الام، ومنى اللي هي بنتها اسمها منى. تعالوا نشوف بيقولوا ايه. الام بتقول بونجور منى، صباح الخير يا منى. منى قالت لها بونجور ماما، صباح الخير يا ماما. لامير قالت لها ايه؟ قالت لها تا شامبر اكوشي اي بروبر. منى هي اوضه النوم بتاعتك نضيفه يا منى. بروبر معناها نظيفه. منى قالت لها وي ماما، ايوه يا ماما. لامير الام قالت لها تو يا كالك كوفرتور، انت حاطه انهي غطا؟ كوفرتور، ده اسمه كوفرتور يعني كبرتيه او غطا. تمام. منى قالت لها جي لا كوفرتور بلو، انا عندي الكوفرتور الازرق. تمام. المرأة قالت لها دو كال كولور اي تون كوسان. الكوسان اللي هي هنا الكوسان دي اللي هي المخده. بتقول لها انت حاطه انهي مخده اللي لونها ايه؟ منى قالت لها مون كوسان اي روز اي بلون. قالت لها المخده بتاعتي اللي لونها ازرق وايه وبينك. لامير قالت لها تي بوبي سون سور لو لي، والبوبي بتوعك اللي هم البوبي اللي هي الدباديب، الدباديب بتاعتك على السرير. منى قالت لها وي مامان اي مون شا اي سو لو لي، ايوه يا ماما القطه بتاعتي تحت السرير. يبقى احنا عندنا سور معناها فوق، والسو معناها تحت، وشا يعني القط بتاعي تحت السرير. المير قالت لها برافو ما بتيت، برافو يا صغيرتي. برافو ما بتيت معناها برافو يا صغيرتي. ومنى قالت لها ميرسي ماما، شكرا يا ماما. تمام. طيب دي كده المحادثة اللي قدامنا. المفروض ان احنا بنطلع شوية كلمات منها ونركز برضو. اولا عندنا كلمة تا شامبر اكوشي او شامبر اكوشي معناها اوضة النوم، وبروبر يعني نظيف، كوفرتور يعني غطا ده، وكوفرتور بلو غطا ازرق. ماشي. الكوسان اللي هي المخدة ولونها روز وبلون. كمان عندنا سور وعكسها سو، سور فوق وسو تحت. وفي كمان بوبي، البوبي اللي هي ايه الدباديب. تمام. فعلا الصورة هنا فيها دباديب فوق السرير. جميل جميل. يلا نكمل مع بعض، يلا بينا. هنا السؤال بيقول، اول سؤال هنا موجود بيقول ايه بقى؟ بيقول comment est la chambre à coucher de منى؟ أوضة النوم بتاعت منى هي ايه؟ هتقول la chambre à coucher de منى، او تقول على طول propre. propre يعني نظيفة ومترتبة. منى a-t-elle une couverture؟ هي منى عندها غطا. هتقول oui une couverture bleue. هتبقى دي الإجابة، عندها غطا أزرق. de quelle couleur est sa couverture؟ الكوفرتور بتاعها لونه ايه؟ لونه بلو. يبقى في الحالة دي هنشطب الإجابة اللي فوق. هتقول ايه؟ منى une couverture oui. Oui منى une couverture. ايوه منى عندها ايه؟ عندها غطا ولونه ايه؟ لونه بلو. de quelle couleur؟ لونه ايه؟ لونه بلو. Qu'est-ce qu'il y a dans sa chambre à coucher؟ موجود ايه في الشامبر à coucher؟ في اوضتها. سا شامبر اوضتها هي اكوشي. طبعا انت ممكن تكتب بقى من الايه، من الاجابات. بص بقى اقول لك انا، اول حاجه هتكتب كوفرتور بلو، دي اول كلمه. ماشي. في كمان ايه؟ كوسان مخده، وفي كمان بوبي، وفي كمان شا. دي كده 4 حاجات موجودين في الاوضه. تمام اهو. نكتب بالترتيب. مثلا هنكتب ايه؟ كوفرتور اهو، ومثلا بوبي وشا وكوسان. بس طبعا خطك هيبقى احلى مني عشان انا بكتب بسرعه. تمام. هنا كده او سون لي بوبي دو منى؟ فين الدباديب بتاعت منى؟ لي بوبي دو منى سون موجودين فين؟ سون
sur le lit فوق السرير sur le lit. ولو قال لك فين القطة هتقول له القطة فين؟ القطة هنا sous le lit تحت السرير. طيب هنا بقى عندنا ايه؟ عندنا بسم الله عندنا ايه؟ مجموعة من الكلمات عايزين نحفظها مع بعض. تعالوا مع بعض ايه نقولها. اول حاجة عندنا هنا كلمة le tapis معناها السجادة. le tapis. la couverture يعني الغطا. la couverture. les rideaux الريدو اللي هي الستاير. l'armoire يعني الدولاب. la coiffeuse الكوافيز اللي هي المراية اللي هي المراية دي بتبقى في أوضة النوم اللي بنقعد قدامها نسرح شعرنا. la coiffeuse. les tiroirs التيروار اللي هي الأدراج. le tableau الصورة أو التابلو اللي متعلق على الحيطة. le mur المير اللي هي الحيطة نفسها. les coussins الكوسا اللي هي المخدات. le lit اللي هو السرير. la télé اللي هو التلفزيون. ولو ريفاي الريفاي اللي هي المنبه. لو بيرو البيرو اللي هو الديسك اللي بنقعد عليه. لا كومود الكومودينو. ولي لامب اللي هي ايه؟ اللمبات او الاباجورات اسمها لي لامب. تمام. نقولهم تاني على السريع يلا بينا. لو تابي. لا كوفرتور. لي ريدو. لارموار. لا كوافوز. لي تيروار. le tableau, le mur, les coussins, le lit, la télé, le réveil, le bureau, la commode, les lampes. طيب على السريع كده عندنا 3 حاجات اساليب تعريف هناخدها الدرس الجاي. تمام. عندنا لو بيجي وراها اسم مذكر زي تابي زي مير ده مذكر. وعندنا لا بيجي وراها مؤنث زي لا كوافوز ولا كوفرتور. وعندنا الابوستروف بيجي وراها حرف من الحروف المتحركة زي ايه؟ زي عندنا هنا لارموار اللي هي الدولاب. ماشي. وعندنا ليه الجمع بتاع كل دول. تمام. زي هنا مثلا كده ليه تيروار دي كده جمع. نطلع بقى مع بعض او انتوا قاعدين كده طلعوا الكلمات المذكر والكلمات المؤنث. تمام. طيب هنعمل هنا الاكزرسيس ده مع بعض وهنطلع سوا المذكر من المؤنث. تمام. طبعا كاسكو سي ده سؤال ده اخدناه قبل كده. ما هذا؟ ويلا بينا نبدا مع بعض. سي ان وسي اون ده طبعا اخدناه قبل كده. تمام. كاسكو سي دي طبعا دي سجاده هتبقى سي ان تابي دي سجاده. هنا دي كوسان اللي هي اللي هي المخده. Qu'est-ce que c'est? C'est un coussin. Qu'est-ce que c'est? C'est une télé. طبعا المفروض ان احنا لو يبقى مذكر ولو une هتبقى تيلي. تمام. هنا كده اللامب دي هتبقى سي une لامب. بصوا انا هجيب لكم من الورقه احسن. فين اللامب اهي؟ سي une لامب هي كده مؤنث. تمام. عندنا كمان سي une سي ان تابلو ده تابلو. لو صوره اسمها ايماج هتبقى مؤنث عشان دي مذكر هتبقى ان تابلو. وده ان لي سرير. سي ان لي. كاسكو سي ان سي اون كومود. ودي كوفرتور يبقى سي اون كوفرتور. تمام. عايزاكم وانتوا قاعدين تطلعوا الكلمات المذكر وكلمات الايه المؤنث. كمان عندنا هنا الكلمات الجمع. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des rideaux. rideaux يعني ستاير. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des tiroirs. tiroirs يعني أدراج. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des coussins. coussins يعني مخدات. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des réveils. réveils يعني منبهات. وطبعا موجودة كل الكلمات دي موجودة هنا قدامك في الورقة دي. طيب أنا طالبة منكم طلب إن أنتوا يا ريت تكونوا يعني ركزتم في الماسكولين من الفيمينين عشان المره اللي جايه ان شاء الله هناخد ادوات التعريف اللي هي لو ولا ولي والابوستروف. ولازم نكون عارفين ايه الكلمات المذكره لوحدها وايه الكلمات المؤنثه لوحدها عشان ده هيساعدنا بعد كده جدا في المذاكره. تمام. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وسبسكرايب هكون فرحانه جدا ومبسوطه جدا. وحتى لو ما عملتوش برضو هكون فرحانه. اشوفكم على خير الفيديو اللي جاي. اقول لكم بقى ايه دلوقتي؟ اقول لكم au revoir. باي باي.